ايه ايه، انا علاقتين ودايمه وخلص، مستحيل توبه يعني. إيه؟ عشت اقوى علاقتين بحياتي، حبيت مرتين بالفعل بعد طلاقي و بعد طلاقك حبيتي مرتين؟ مزبوط، وما من ضمنهم علاقة حب مع نجم سوري معروف جدا بالعالم العربي، ما رح نسمي، واذا بتحب تسمي ما عندي مشكل، بس ما رح نسمي. قد ايه عشتوا سوا؟ قد ايه؟ اي منين المعلومات جبتيها؟ نعرف شغلتنا نحن اعلام. لا، لانه لقول لك ليه، ولكن أنا احتراما لعائلته، لانه اليوم هو مزوج، ما رح نجيب سيرته. please، ما شيء ماضي. بس قد ايه حبيتي؟ قد ايه حبيتيه؟ كم سنة؟ سنتين بس، شيء كثير ماضي. وانا على فكرة بحترم عائلته جدا جدا. عشتوا سوا يعني سنتين ولا؟ لا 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 لا، لا ما عشنا سوا، بس حبيته اي سنتين. حبيت هو قد ما انت حبيتيه؟ ما بعرف، بس please ما بدي فوت بهذا الموضوع لانه كثير بحترم عائلته. ما عم نذكر اسمه. كثير بحترم عائلته، كثير بحترمه. وعلى فكرة هلا بحب مدامته اكثر ما عزه له، يعني كثير انسان ناجح وذكي ومحترم وكل شيء. هذا صار من الماضي.